هو شنو قال لي في هذا السؤال؟ بعد هذا العلامة غادي نلقى ملتقى الطرق دوراني. نعم، غادي نلقى ملتقى الطرق دوراني، يعني الجواب رقم 1. انا في المسلك المناسب باش نمشي لحي السويسي. حي السويسي فين كاين؟ كاين في اقصى اليمين. وانا شنو المسلك شاد؟ واش المسلك العادي ولا المسلك الثاني ولا الثالث؟ انا كاين في المسلك الثاني، يعني في المسلك الثاني فين كنمشي؟ كنمشي لسلا الجديدة. الا بغيت نمشي لحي السويسي ولا نشد طريق السيار، خصني نكون شاد المسلك اللي في الاقصى اليمين. يعني الجواب شنو غيكون هنا؟ هو رقم 1 و4. واش فهمتوا ولا لا؟ دابا فهمتوا ولا لا؟ ما عرفتكم تصيدتوا. يعني غندخل الملتقى الطرق دوراني. نعم، انا في المسلك المناسب باش نمشي للسويسي. لا، الا بغيت نمشي للسويسي خاصني نكون شاد المسلك اللي في اقصى اليمين، يعني خاصني نكون شاد اليمين ديالي. صافي.